السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم مع عمو يحيى وتالت حلقة لدفعة 2024 في بداية السنة. أذاكر كام ساعة وإزاي أذاكر؟ عمو يحيى Educational Coach. أهلا بكم حبايبي دفعة 2024. كتير منكم بعتولي على رسائل الصفحة وعلى جروب الثانوية أسهل مع عمو يحيى نذاكر كام ساعة في بداية السنة. أول حاجة هقولها لك قبل ما أقول لك تذاكر كام ساعة هو إنك تضبط نومك. أنا بؤيد بشدة اللي ينام بدري ويصحى الفجر. وقت الصبح أثبتوا علميا وعمليا إن هو ده أحسن وقت للتركيز والإنتاجية. ولا شك إن استيعابك في الوقت دوت بيكون أفضل وتحصيلك بيكون أكبر. وبتجربتنا الشخصية كلنا لما بتصحى بدري بتحس إن اليوم ما شاء الله فيه بركة، بتحس إن اليوم بيتعمل فيه حاجات كتير جدا، يعني كأن اليوم بيتضرب في اتنين. النبي صلى الله عليه وسلم دعا للأمة اللهم بارك لأمتي في بكورها. طبعا موضوع إن ماكسيمم تركيز بيكون في وقت الصبح ده الأصل، وده اللي عند أغلب الناس. ولكن برضو بلمح إن في فروق فردية. البعض بيوصل لذروة تركيزه في الظهر وساعات بالليل. فلو واحد لقى من نفسه كده فهو خلاص هيبرمج نفسه على ان هو يذاكر في الوقت اللي فيه اقصى تركيز له بيحسه. ولو ان انا بنصح على تدريب نفسك ان انت تقدر تذاكر في وقت البكور، الوقت اللي احنا اتكلمنا عنه. مهم جدا انك تظبط ساعتك البيولوجية، وده هيفرق معاك جدا في زيادة الانتباه والتركيز، وكمان في تحسين حالتك المزاجية وادائك الذهني. ولا شك ده هيكون له اثر كبير على المذاكرة. بقترح عليك وعليكي انكم تناموا في الانترفال من 10 ل 11، يعني 10 10 ونص 11 مفيش مشكلة، وتصحى من 4 ل 5، وبكده هتلحق صلاة الفجر. وهتحتاج تنام لك ساعة أو ساعتين بعد صلاة الظهر، وبكده هتكون نمت في حدود ال8 ساعات. طبعا احنا قلنا للدفعة اللي قبليكوا وأقول لكم إن أفضل وقت للنوم في الليل أوله، وأفضل وقت للنوم في النهار أوسطه، اللي هو بعد صلاة الظهر. أنصحك تعملوا لنفسكم جدول يومي. جدول يومي بيبقى مكتوب فيه مثلا من الساعة 5 للساعة 8 هذاكر المادة الفلانية بيولوجي مثلا، وحدد فيه الكم، هذاكر فيه الشابتر الفلاني أو هذاكر فيه عدد الصفحات الفلانية. ده هيفرق جدا في إنجازك وفي تخليص مهامك. حتى لو الجدول اختلف حاجة بسيطة هتقدر تسيطر عليه بإنك تزود عدد ساعات المذاكرة، أو تقدر تزود في حاجة وتقلل في حاجة تانية. لكن تسيب الموضوع سايح كده لا، ممكن اليوم يضيع عليك وما تكونش أنجزت حاجة من أهدافك اليومية. لما تيجوا ذاكروا 50 دقيقة وريحوا 10 دقايق. لو ما تقدروش في البداية تقعدوا ال 50 دقيقة على بعض، حاولوا تدربوا نفسكم، وممكن تذاكر 25 ل 30 دقيقة وتريح 5 دقايق. طبعا البريك اللي انت بتاخده دوت لازم يكون بعيد خالص عن موبايلك. ما تفتحش أي سوشيال ميديا بلاتفورم خالص في البريك دوت. ممكن تعمل مشروب أو تقف في البلكونة تشم هوا أو تاكل سناكس، أو حتى تغمض عينيك وتسترخي شوية تاخد فيهم ريست. نرجع لسؤالكم اللي كلكم بتسألوه، أذاكر كام ساعة في بداية السنة في الوقت اللي احنا فيه دوت. أول حاجة عايز أقولها لك، أوغل برفق. يعني ابدأ بالتدريج. السنة معانا طويلة ومحتاجة نفس طويل، وزي ما بيقولوا إن المنبت لا أرضا قطع ولا ظهرا أبقى. يعني اللي بيضرب الحصان بتاعه جامد ممكن يموته، وفي الآخر الحصان هيموت منه وهو مش هيكون وصل للمكان اللي هو مسافر وعايز يوصل له. طبعا انت في بداية السنة انا بنصح ان انت تذاكر في اول اسبوعين او اول اسبوع على حسب استطاعتك 6 ساعات. ذاكر 6 ساعات. 6 ساعات دولت بتبدأ بيهم تنشط ذاكرتك وتدخل في مود المذاكرة، وبعد كده هنرفعهم ل8 ساعات. 8 ساعات ده المعدل اللي انا بنصح بان انت تران فيه في البداية. واحدة السنة اللي فاتت اتصلت بيا في بداية السنة وبتقول لي إن هي بتذاكر 14 ساعة في اليوم. طبعا أنا في الحقيقة يعني لم أملك غير إن أنا أنصحها وأقول لها أنت هيجيلك فتيج، هيجيلك تعب، مش هتقدري تواصلي رحلة الثانوية على النمط دوت. وفعلا سمعت الكلام وقللت عدد ساعات مذاكرتها وشكرتني كتير بعد كده، لأنها بدأت ترفعها بقى تاني في وقتها لمعدل الطبيعي للمذاكرة. وكل وقت من السنة وله عدد ساعات مذاكرة هنتكلم فيه. عايز أقول لكم إن عندنا 7 أيام في الأسبوع، يعني لكل يوم مادة. ال8 ساعات هتبدأ تذاكر فيهم المادة وتحل عليها وتخلص واجباتها، كل دوت في يوم واحد. طبعا احنا لسه في بداية السنة، فيوم الجمعة عايزينه أجازة عشان خاطر لو سافرنا رحلة اليوم الواحد أو رحنا مطروح أو مفيش إشكالية خالص. اليوم دوت وزع عدد ساعاته على الأيام الباقية، بحيث إن أنت تستوفي عدد ساعات مذاكرتك في الأسبوع هي. البعض بيقول طب أنا عايز أتفسح وإحنا لسه برضو في الصيف،
مفيش اي مشكله خالص من انك تتفسح. انت لو بدات ال8 ساعات دول من بدري هتلاقي نفسك خلصت بالكتير على الساعه 3. الساعه 3 يعني تقدر تلحق بقيه اليوم كله فسح. وانا بقول لك رفه عن نفسك، رفه عن نفسك. زي ما قلنا رحله الثانويه رحله طويله ومحتاجه نفس طويل، فانا مش عايزك تبقى مضغوط لا من الاول ولا حتى واحنا شغالين في السنه وفعالياتها. مش عايزك تبقى مضغوط. خد ريست، ووقت المذاكره مذاكره، ووقت الراحه راحه. دايما بقول للطلبة جهز البيئة اللي حواليك وهيئها للمذاكرة. صعب جدا ان انت تحصل كويس في بيئة منكوشة ومش مترتبة حواليك. علشان تعرف تذاكر لازم تكون الدنيا حواليك مترتبة. دايما بقول للطلبة جهز البيئة اللي حواليك للمذاكرة. صعب جدا انك تحصل وتذاكر كويس والدنيا حواليك منكوشة. الحاجة التانية ابعد عن السرير. ابعد عن السرير لان ده بيبعث عن نوم، وصعب جدا ان انت تبقى قاعد بتذاكر في اوضة نومك وعلى سريرك حتى لو حاطط قدامك ترابيزه. لا، الحل الامثل ان انت تبقى قاعد على كرسي وترابيزه او مكتب قدامك بتذاكر عليه. لو مليت من الوضع دوت غير بس مش السرير. حاجه كمان لازم تعرفها انك لازم يكون في مصدر تهويه. مصدر تهويه عشان خاطر يدخل اكسجين كافي، عشان خاطر ما تحسش ان انت عندك خمول او عايز تنام. طبعا من الحاجات المهمه اللي لازم اقولها لك ابعد عن المشتتات. ابعد عن المشتتات يعني ما ينفعش ابقى انا قاعد بذاكر وسامع الماتش بره وودن هنا وودن هنا، او ان اصحابي واقفين لي تحت بينادوا عليا عشان انزل اخرج معاهم وانا بقول انا هخلص اهو الواجب وبتاع. انت لا هتخلص ولا هتعمل، انت اصلا دماغك كلها معاهم. حتى لو حليت بايدك فانت مش مستفيد كتير، ومش مستفيد الاستفاده الصح اللي انت المفروض تستفيدها من حل واجب او مذاكره طول ما انت بالك مشغول بحاجه تانية. حابب اقول لكم على نصيحه في المذاكره خلوها معاكم لغايه اخر السنه. اعتبر الموبايل عدوك الاول. الموبايل ما ينفعش يكون معاك في نفس الاوضه اللي بتذاكر فيها ابدا، لازم تطلعه بره. وزي ما قلنا انا بقول لكم رفهوا، ولكن وقت المذاكره مذاكره ووقت الترفيه ترفيه. اعمل لنفسك وقت تمسك فيه موبايلك في اخر اليوم. وزي ما قلنا ان وقت المذاكره مذاكره، وقت الترفيه ترفيه. طبعا الموبايل كونك ان انت بتاخد اونلاين مثلا فتقول هذاكر على الموبايل، انا انصح لا، ذاكر على اللابتوب او على جهاز البي سي. ولو ما كانش عندك غير الموبايل هو اللي تقدر تاخد عليه اونلاين خلاص يبقى لازم تتحكم في نفسك. مفيش حاجه اسمها 5 دقايق سوشيال ميديا وبعد كده ال5 يبقوا ساعه في ساعتين، هتلاقي وقتك بيضيع بدون اي طائل. الحاجه اللي عايز اقول لكم عليها ان انت محتاج جدا وانت في رحلتك في الثانويه العامه للدعاء. ادعي ربنا، ادعي ربنا ان هو يوفقك ان انت تذاكر، ادعي ربنا ان هو يوفقك ان انت تفهم، ادعي ربنا ان هو يوفقك في كل حاجة انت عايزها. والدعاء ثق ان هو مش بيضيع. ربنا عز وجل ممكن يحقق لك اللي انت بتدعو بيه دوت وتشوفه عيانا بيانا، او يدخر لك الدعوة ديت في الاخرة، او يصرف عنك من السوء بمثلها. فالدعاء ما بيضيعش. اخر حاجة عايز اقول لكم عليها، ما زاحم القرآن شيء إلا بركة. ولا شك إن جميل جدا أول ما تبدأ أو في نص اليوم أو في آخر اليوم يكون لك على الأقل وجه من القرآن تقرأ. اقرأ قرآن. ولا شك لما بيكون في الوقت اللي انت بتذاكر فيه شيء من القرآن هيكون فيه بركة. أتمنى لكم سنة سعيدة إن شاء الله، وبإذن الله تكون يسيرة وتكون سهلة. ودايما مع بعض في أي حاجة ابعتولي على رسائل الصفحة، ابعتوا على الجروب الثانوية أسهل مع عمو يحيى. إن شاء الله هنعمل لكم حلقات تانية لبعض الأسئلة برضو اللي جات لنا كتير، زي إزاي أحفظ وما بعرفش أحفظ وحاجات زي كده كتير. كنت مع عمو يحيى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.